السلام عليكم. وحنا مغادرين village إمليل، كنستذكروا الذكريات اللي بدينا بها هذه السفرية من مدينة مراكش وصولا الى قرية إمليل. حنا راجعين ولكن ماشي لدار، غادي نكملوا واحد l'activité هي اللي غادي نساليو بها هذه الرحله. السلام عليكم متتبعي الاعزاء، احنا دابا في دير دمنار. دير دمنار هي واحد المنطقة اللي فيها des activités الدراري الصغار والكبار. نعرفكم على المنطقة قبل ما نعرفكم على l'activité اللي غادي نديرو. مساحة كتقدر بأكثر من 100 ألف هكتار، كتعرف باسم أراضي أمانار، واللي كتواجد على علو 1200 متر. منطقة اللي جات في سلسلة جبال الأطلس الكبير، وكتحتوي على العديد من الأنشطة اللي تقدروا ديروها. ومن أبرز هذه الأنشطة acroparc اللي الثمن ديالها 210 دراهم للشخص الواحد. ثاني activité هي ال zipline، واللي الثمن ديالها حتى هي 210 دراهم للشخص الواحد. وهنا كنلقاو ركوب الخيل وركوب الدراجات الهوائية، والثمن كيبدا من 100 درهم. ومن بين هاد les activités اللي شفنا عزلنا ال zipline. السلام عليكم. السلام عليكم. كيسو فولكي. ما تسداش، ما تسداش هذاك، ما تبقى وحده يا غادي ورك. دابا هنا لابطه اما طلع كتخرج. بقينا حنا اخر groupe اللي غادي نلتحقوا بهذه المجموعة هذه باش ناخذوا راحتنا وما يكون تابعنا حتى شي واحد اللي ديرونجينا واللي يزربنا، نعيشوا اللحظة لحظة بلحظة. هذا خاصك تديهم بجوج. يلا تحية. تحية ليا داليا. علي l'équipe. علي l'équipe. تبارك الله عليكم. اول مغامرة بدينا بهذا الجسر هذا اللي كامل كيترعد. واش عندكم؟ ويلي ويلي فاطمة، يمكن لك تنسحبي دابا. لا بارك عليك صح. ودابا ندوزو الانزلاق الحر. ارى لك دابا الزلاليك. بسم الله. هكا بسم الله مشينا. علي سلام. شتي شي فيك. رجليك رجليك. فراني فراني. لا عندك. برافو سي صلاح. برافو عليك. برافو عليك سي حبيبي. انت ما صورناهاش. عاجبه الحال. سكينة بشوية عليك. سكينة شوفي نقزي، حاولي توصلي سميتو ونقزي في شي عندك ما دير حتى شي حاجة. ديروا بارك. علي فاطمة. برافو. بلاتي كتفضحيني انت كنبغي سكينة شربتي الدواء بعدا ديال سكينة القلب. حيدي وجهك هكا. حيدي هودي راسك هودي راسك هاكا. حاولي تكاي. نعسي نعسي. حاولي تكاي. لا طوندي يديك طوندي كامل. هكاك. ولا طوندي يديك طوندي يديك مزيان طوندي يديك مزيان طوندي يديك سيري، غوتي غوتي يا فاطمة. فاطمة هي اللي تبع ولا بد. الله يرحمنا الله يرحمنا. سير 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 سير، انا يلاه نقاد انا وياك. يتبعنا ناضي. سير سير. سير. ما بغاش والو. الله يرحمنا جميع. قول امين. هكا نعس. ايه ولدي شوية هكاك. سير مولانا. وتا لهنا غادي نكونوا قطعنا اولا دوزنا 3 ديال الحبال كيف ما لاحظتوا. ودابا حنا كنتمشاو باش نمشيو ندوزو الحبل الرابع اللي غادي يكون اطول حبل، وكما كيقولوا ليه stage الاخر او stage الوحش. تحط رجلي هو. شوف ابراهيم ما كنتيش كتشوف تحت ابراهيم. ابراهيم ما تكنزش. قلت لها سير باش توصلك الاخرى ساعة تقلات شوية. سير ابراهيم اصاحبي. لا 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 ابراهيم لا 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 لا. يلا مول الكوبري مقابله. هات لينا هات لينا. لا الله اكبر. نزيدو في الإثارة نحاول أنني نحبس ال frein باش نوقف الطريق ونكمل بيديا. الله يلا قلب راسك قلب هكاك. صافي خليه وحده. ايوا سيادنا الرحلة ديالنا سالات هنا، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه تسافيره جديدة او بلاصة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.